دائما يعني حشا الزينين، دائما القرايب تجي منهم النفاق وما يتمنون الخير لغيرهم. اي، اكو بعض القرايب ما يحبون الغير، خير الغير. ايه. زين، انت من تشوفين مثلا ناس ما تحبك، شو تسوين؟ متابعيك؟ ابتعد عنهم. لا، متابعيك على التواصل، شو تسوين؟ block. block. إي. ها، درب ال block، يعني ما تضغطيهم وتنشرين اي، اكو اظل اضغطهم، بالاخير block. اي، block. لحد ما ينفع. زين، كم block مطية البشر؟ هواي. ايش قد؟ اكثر شيء القرايب. كلهم مطيتهم block؟ اي، ولا احبهم بقيتهم. ها، زين، هاي البنية منو وياك؟ لا. هاي. هاي بنت عمتي وهاي بنت عمي. ها، دائما تطلعين وياهم؟ اي، دام. سولفينا يلا موقف محرج مريومه. زين، طلعت ويا بنت عمك، بنت خالك، صار بيك موقف وقعتي؟ اي. إي. اوقع بالشارع. مبينة توقعين هواي، مو؟ اي. من وقعت من الخال؟ إي. هاي لا، ربحنا للسادس. اي، هم وقعوا. زين، من توقعين تبقين تضحكين لو تقومين؟ لا، بسرعة اقوم حتى ما يضحكون علي. زين، اليوم شنو امنية مريم تتمنى تحققها؟ انجح من السادس. غير النجاح، منا امنية مثلا تنامين تقول يا ربي هيك تحقق لي، تنامين تقعدين على امنية كنتي منتظرتها من زمن هواي؟ هو بس غير انجح. يعني كلنا محققتهن بس النجاح. اي، يعني الحمد لله هسه ما عندي غير امنية بس. ان شاء الله تنجحين يا ربي. حبيبتي. والله يوفقك بدراستك. تسلمي. وشكرا لك يا.